السلام عليكم عزيزي المشاهد ومرحبا بك في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو كيف ما العادة غادي تهبط وغادي تحط معك واحد like و subscribe وتشارك الفيديو مع اصحابك، فانك ما غادي تخسر والو. ما بغيتيش دير like وتعليق ولا حتى شي حاجة، دير غير اشتراك، راه ما غادي تخسر والو عشيري وغادي تعاون. حيت la chaîne الاولى وقعوا لي فيها مشاكل عزيزي المشاهد، وبالضغط ديالك على الاشتراك في هذه القناة هذه غادي تكون كتساعدني بزاف باش نرجعوا التفاعل. وبلا ما نطول عليكم نبداو. تخيل معايا عزيزي المشاهد بلي كاينين الناس اللي كياكلوا عائلتهم فلوس الحرام والقمر. الموقع هذا خاص بالقمر بزاف. الدراري مؤخرا خرجوا بزاف ديال المواقع ديال القمر، وبنادم زعما راه مسلم وواعي براسو بلي هذا الشيء حرام وكيشجع عليه وكيديروا ليه اشهار وكيدخلوا ليه الناس. وتخيل معايا عزيزي المشاهد بلي هذا الشيء راه مصيبة، والله الا مصيبة فيه قمر، بنادم كياكل عائلته القمر. تخيل معايا بلي هاد المواقع هادو كتدخل هادوك كتشجع الفراقي اللي عزيز عليك. ما نقدرش نقول السمية ديال هذا الموقع هذا، الدراري كتدخلو كتبقى تشجع الفراقي اللي عزيز عليك وكتربح على هذا الشيء مقابل الفلوس العشرين. والله العظيم هاد الدراري لا شي حاجة ما كتبشرش بالخير. هاد الدراري وصلنا لواحد الجيل بنادم ولا كياكل فلوس ديال القمر. هاد الدراري لا حول ولا قوة الا بالله. وهذا الشيء اللي كاين العشان في هذا الفيديو. الا وصلتي معايا حتى لهاد اللحظة هادي ما غادي تخسر ولا عزيزي المشاهد، حط معاك like و subscribe وتشاركي الفيديو مع اصحابك وعاوننا باش نحذفوا هاد البلانات هادو من المجتمع ديالنا. ان شاء الله واحد النهار غادي نطلع وغادي نوصل اللي بغيت. وهذا الشيء اللي كان ابينو بكم فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو كيف ما العادة خلي معاك like subscribe وتشارك الفيديو مع اصحابك. بغيت نقول لكم شكرا لكاع الناس اللي اشتركوا في القناة الثانية، راكم في القلب، هذا الشيء كيعني ليا بزاف. ونبداو الفيديو ديالنا اليوم غادي ندويو على العائلة اللي عايشه بفلوس الفيسبوك. هاد العائلة هادي كتدخل الملايين ديال الفلوس يوميا من فيسبوك غير بالفيديوهات اللي كتراوح.